سلام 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 عليك أيها الرسول سلام عليك. أيها الإخوة الأكارم والأعزاء ومشاهدو قناة مدني، تعالوا نتعرف على مركز الدعوة الإسلامية. هو مركز دعوي إسلامي غير سياسي أنشئ لنشر تعاليم القرآن والسنة في العالم كله. لقد وصلت رسالته الدعوية إلى قرابة 200 دولة خلال فترة قصيرة، حيث ولله الحمد يخدم السنة النبوية في أكثر من 100 قسم. مؤسسه أمير أهل السنة فضيلة الشيخ العلامة أبو بلال محمد إلياس العطار القادري، الذي أسس المركز مفعما بحماسة دعوية تحت هدف سام، ألا وهو علي محاولة إصلاح نفسي وجميع أناس العالم. بسبب إخلاص الشيخ أكرمنا الله تعالى بهذا التقدم والازدهار السريع الذي نراه الآن لمركز الدعوة الإسلامية. لا إله إلا الله محمد رسول الله. اسمي محمد يوسف العطاري من مدينة بريتوريا بجنوب أفريقيا. لا إله إلا الله محمد رسول الله. أصبح أخا مسلما لنا. سبحان الله. أيها الإخوة والأخوات، دعوني أحدثكم وأوضح لكم عن بعض شعب مركز الدعوة الإسلامية كيف يقوم حاليا بخدمة الإسلام بأسلوب رائع. نتحدث الآن عن العلماء. يقوم مركز الدعوة الإسلامية بدور رائع في نشر العلوم الدينية والإسلامية. قام المركز ببناء مجلس اسمه جامعة المدينة لإعداد علماء الشريعة في باكستان وخارجها من الدول الإسلامية وغيرها، وإلى الآن قد بلغ عدد فروعها حوالي 500 جامعة و32 ألف طالب وطالبة يدرسون فيها العلوم الشرعية. ولم يؤسس المركز هذه الجامعات في باكستان فقط، بل في مدينة برادفورد برمنغهام ببريطانيا. كذلك أسست جامعات كثيرة في بنغلاديش والهند، إضافة إلى ذلك في مدينة جوهانسبرغ بجنوب أفريقيا، وفي مدينة بومباسا بكينيا، وفي مدينة مابوتو بموزمبيق، وفي مدينة موريشيوس أيضا. وما زال بناء المزيد من الجامعات مستمرا. نشر القرآن الكريم وتعميمه بين الناس جميعا أحد المقاصد الأساسية لمركز الدعوة الإسلامية، وبحمد الله تعالى لقد قام المركز بتخطيط لإيصال القرآن الكريم إلى كل بيت. وأنتم ستستغربون أيضا حينما تعرفون أن عدد فروع مدرسة المدينة قد بلغ حوالي 2600 مدرسة يتعلم فيها الأولاد والبنات القرآن الكريم مجانا في داخل باكستان وخارجها. هل تعلمون عدد الأولاد والبنات الذين يتعلمون القرآن الكريم في مدارس المركز؟ بحمد الله قرابة 122 ألف طالب وطالبة يتعلمون القرآن الكريم في مدرسة المدينة من المصحف وعن ظهر قلب. أما الإنجازات التي حققها المركز إلى الآن فاسمعها حتى يرتاح قلبك. بفضل الله قرابة 69 ألف حافظ للقرآن الكريم قد تخرج إلى الآن من مدرسة المدينة، وكذا 195 ألف طالب وطالبة بعد أن تعلموا كيفية قراءة القرآن الكريم بالمخارج الصحيحة. عندما نتحدث عن بناء المساجد بأن مركز الدعوة الإسلامية سبحان الله كيف أنه يقوم بدوره الرائع في بناء المساجد في أكثر من مكان في العالم تحتار العقول. والآن قبل أن ندخل في التفاصيل إليك هذا الحديث الشريف. قال النبي الكريم صلى الله تعالى عليه وآله وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. صدق رسول الله. أيام السنة حوالي 365 يوما، لكن مجلس خدام المساجد قام ولله الحمد ببناء أكثر من 500 مسجد في سنة. بمعنى آخر بلغ معدل بناء المساجد أكثر من مسجد واحد كل يوم. فإذا أراد أحدكم بناء بيت في الجنة فليتواصل مع مركز الدعوة الإسلامية. أيها الإخوة الأكارم، بعد أن تكلمنا عن مدرسة المدينة وجامعة المدينة آنفا، أود أن أخبركم بوضوح أن مركز الدعوة الإسلامية زودهما بمتطلبات العصر الحاضر، حيث قدمهما لمسلمي العالم كله عبر وسائل التواصل الحديثة. ولهذا الغرض أسس مركزكم مجلسا جديدا سمي بمدرسة المدينة أونلاين. لهذا أينما كنتم في العالم يمكن لكم تعلم تلاوة القرآن والعلوم الإسلامية عن بعد. من إنجازات هذا القسم أن فروعه قد وصلت إلى 15 إلى الآن، ومن خلالها يتعلم تلاوة القرآن الكريم في 86 دولة. الطلاب والطالبات الذين يتعلمون تلاوة القرآن الكريم
تجاوز عددهم 5500، وهم يدرسون العلوم الدينية عن طريق الإنترنت. أحبتي في الله، تحدثنا عن الدراسة الشرعية وكيفية تعلم تلاوة القرآن الكريم، ولكن هناك قسم آخر كان الناس يطلبونه منذ فترة طويلة، وهو أن يقوم مركز الدعوة الإسلامية بإنشاء نظام تعليمي يجمع فيه الدراسات الدينية والمعاصرة. فاستطاع المركز ملء هذا الفراغ بحمد الله تعالى، بحيث وصلت فروع دار المدينة إلى قرابة 41 فرعاً، منها 37 فرعاً أقيم في باكستان و4 خارجها، منها على سبيل المثال الهند وبريطانيا وأمريكا أيضاً، وكذلك سريلانكا، حيث تدرس فيها العلوم الدنيوية والمعاصرة معاً جنباً إلى جنب مع العلوم الدينية بطريقة مثالية. إخوتي، إن مركز الدعوة الإسلامية قد أهدى إلى الأمة الإسلامية هدية عظيمة لا مثيل لها، وهي قناة مدني. بحمد الله تعالى قناة مدني تشاهد عبر 7 أقمار الصناعية في العالم كله تقريبا، وجدير بالذكر أنها الآن تبث في اللغة البنغالية والإنجليزية والأردية، كل منها على حدة. يمكن عبر تطبيق قناة مدني بالجوال متابعة بث هذه اللغات الثلاث. في الحقيقة قناة مدني ليست إلا ثورة دعوية تفجرت في العالم كله. هذه قناة إسلامية 100%، كل دقائقها مملوءة بالحسنات، لذا أرجو منكم متابعتها وتنوير قلوبكم بها. إخواني، من دون قطاع الأعمال إن اقتصاد الدولة لا يزدهر. أنشأ المركز مجلس التجار الذي يعمل في أسواقهم ومكاتب أنظمتهم التجارية أو بورصة الأوراق المالية والغرفة التجارية، ويقوم بتوجيه التجار إلى الخير عن طريق الحث على الكسب الحلال والبعد عن الكسب الحرام، وتعلم الأحكام الشرعية بشكل عام، والالتزام ببيئة مركز الدعوة الإسلامية. إخواني، هنالك طبقة في المجتمع ينظر إليها الناس نظرة ازدراء، وحتى أهلها أيضا عادة لا يتعاملون معها بشكل جيد، أعني الإخوة الصم والبكم والعمي. الحمد لله إن مركز الدعوة الإسلامية لم يهمل هذه الفئة أبدا. أبناء المركز يتعلمون لغة الإشارة في دورات، ثم يخرجون إلى هؤلاء المساكين ليعلموهم أحكام الشريعة. تعالوا معنا نتابع بعض المشاهد التي تدل على مدى بذل جهود المركز. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. مركز الدعوة الإسلامية مؤسسة كبيرة جدا، ليس من السهل تعريفها في بضعة ألفاظ أو في دقائق معدودة، فلا يمكن لكم أن تعرفوا المركز بشكل جيد من دون أن تشاركوا في نشاطاته كلها. الحمد لله هذه المسيرة الدعوية مستمرة ولا يمكن أن تقف أبدا. أنتم أيضا إخواني الأعزاء كونوا من أعضائه النشطاء، من أعضاء مركز الدعوة الإسلامية، فإنه عندما تعرف العلماء والسياسيون والتجار واللاعبون والفنانون على جهود مركز الدعوة الإسلامية المميز واقتربوا من بيئة المركز، ترى ماذا قالوا عنه؟ لنطلع على انطباعاتهم. صلى الله عليه وسلم. حقيقة نحن سعداء جدا برؤية فضيلة الشيخ وهؤلاء الإخوة المباركين إن شاء الله. نسأل الله تعالى أن يمد في عمر شيخنا وأن ينفعنا وإياكم به. الحقيقة كان لقاء مباركا مع فضيلة الشيخ، ولعل هذا يعطينا راحة وأملا كبيرا. هذه الأمة لا تزال تنجب أمثال هؤلاء الرجال، لذلك أطلب من أهل كراتشي ومن أهل باكستان أن يلتفوا حول هذا العالم الكبير، وستظل الأمة بخير ما دامت ملتفة حول هؤلاء العلماء. أحيانا الألسن تتكلم، وأحيانا العيون تتكلم، وهنا أرى القلوب والأرواح تتكلم. والشيخ لا يكون شيخا إلا إذا نفعك حاله قبل أن ينفعك مقاله، وأنا الفقير أشعر بهذا الحال الحمد لله. فعضوا عليه بالنواجذ
كما تعضوا على سنة النبي عليه الصلاة والسلام. وصدق سيدنا عيسى عندما قال: من ثمارهم تعرفونهم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. حقيقة نحن عرفنا الشيخ عن طريق قناة المدني، وأحببناه وتأثرنا به كثيرا، مع أننا لم نكن نعرف لغته. نسأل الله تعالى الأدب معهم وينفعنا بهم إن شاء الله تعالى. إن الشيخ الفاضل سيدنا الشيخ إلياس الله يرضى عنه قد لاحظنا فيه شيئا من حال المتصوفة الأوائل، وهي ما تدل عليه أول حرف من كلمة التصوف، وهو التاء التي ترمز إلى التقشف، وهذا حال عز أن يوجد الآن عند السادة الصوفية رضي الله تعالى عنهم وارضاهم. فإن الأمة أحرى أن يكون فيها أناس كثيرون مثل الشيخ إلياس الله يرضى عنه. وطالما تابعنا سيد الشيخ إلياس القادري، وهو الحنفي المذهب، القادري المشرب، الماتريدي المعتقد، طالما تابعناه وهو يبدأ خطاباته بكلمته صلوا على رسول الله، فهذه المحبة لرسول الله صلى الله عليه وسلم لا يأتي منها إلا كل خير. فأسأل الله عز وجل أن يحشرنا يوم القيامة مع سيدنا محمد، فإنه يحشر المرء مع من أحب، والحمد لله رب العالمين. سيدي الشيخ إلياس، إن الله يسأل يوم القيامة عن صحبة ساعة، ونحن قد جلسنا معك ساعة، فلا تنسنا يوم القيامة. الناجي منا يأخذ بيد أخيه إن شاء الله تعالى. زادكم الله توفيقا وسدادا. أتلذذ عندما أكرر اسم شيخنا، أتلذذ أطيب ما أتلذذ بطعام الحلو. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأهل محبته واتباعه وآبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين وآلهم وصحبهم والملائكة المقربين وجميع عباد الله الصالحين، وفيهم ومعهم علينا وعلى الشيخ محمد إلياس القادري أمير السنة بجماعة المباركة في باكستان كراتشي، طول الله عمره في عافية وأمده بتمام العافية ودوامها والشكر عليها، وبارك في جهوده وأثمر جميع مساعيه وجعلها مشكورة واسعة الثمرة بالنفع والانتفاع. وبارك الله تعالى في أهل المركز والقائمين بالشورى وأنواع الأعمال الصالحة والخدمة في هذا المركز المبارك، وما تفرع عنه الدعوة الإسلامية على منهاج السلف الصالح من أهل السنة والجماعة أتباع الصحابة والتابعين. قد تشرفت اليوم بزيارة هذا المركز العلمي الكبير في كراتشي في هذه المدينة المباركة. زرت مركز الدعوة الإسلامية فيضان المدينة، وتجولت في أقسامه وفي فروعه وفي طوابقه، ورأيت الخدمة الكبيرة والعظيمة التي يقدمها في سبيل نشر هذا الدين في كل علومه وفي كل تصانيفه وبكل لغاته. أشكركم على حسن استقبالكم، وأشكر لكم عملكم، وأسأل الله تعالى أن يتقبل منكم، وأشكر القائمين على هذا المركز العلمي العظيم، وعلى رأسهم فضيلة الشيخ العالم الجليل محمد إلياس القادري حفظه الله تعالى ونفع به البلاد والعباد، وجعلنا جميعا على سنن وخطى حبيبنا المصطفى صلى الله عليه وسلم. وأشكر لكم كذلكم هذا الجهد العظيم الذي تقومون به في قناة مدني، وهو يطبق السنة النبوية على نفسه أولا ثم يأمر الناس بها، لذا كلامه مؤثر جدا. يا حبيبي يا السلام يا رسول السلام، يا حبيبي السلام يا رسول السلام،
يا سلام يا سلام يا سلام يا حبيب الله.